لا لا، ماشي صح، نيماجينيو با. سفيان داني نعرفو بلي c'est un animateur touche à la radio، la télévision، عنده le talent. تخيلوا كاع هاد les capacités artistiques et comme par hasard، انا نتخيلوا comme par hasard. انا شيتو بلاش نتخيل. زاد، هاني جايك، زاد ليك هذه. وكبر وتربى في بروكسل. مازال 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 مازال. نقدر نقول لك ministre la communication تاع la Belgique. Propose ça va. مليحه. Par exemple كمال. الله اكبر. كمال c'est un comédien، acteur. تخيلوا كاع هاد le talent اللي عنده وزاد وكبر. امين اللي كل لابس بلغه كيفاه؟ هاني جاي في هوليوود. Pas de photo، pas de photo. Applaudissements واحد اخر على مورغان فريمان. Par contre لونو non، انا نشوفو عنده un look، un profil تاع un politicien. نتخيلو زعما par exemple زاد وكبر في الالمان ودار les études supérieures تاع la politique et la gestion، يعني سياسه وتسيير. Il est d'origine algérienne، يعاود يولي للبلاد، عنده ال public تاعو. نقدر نقول لك نونو tu peux être un prix Oui. Ah. Un préparateur de pizza. فاصل. Un préparateur de pizza. ما تلعبش ما تلعبش ما تلعبش ما تلعبش. ايوا. Des sujets ما تلعبش فيهم خو. انا من الاول كنت ناوي على préparateur de pizza. منطق، بيتزا بيتزا. اه، alors هذه هي l'imagination. حنا كي نروحوا l'Excel حنا يمدونا نركبوا، لما حنا كنت هيك تنحي لهم. Pasteur infirmier في سبيطار مصطفى، يخدم permanence service بيشا. بيتهوفن، بيتهوفن pianiste هو اللي مانا وشابه دليله. قال لك ارجع ارجع، هذه 1 مليون من عند خويا بيتهوفن، حيي لي خويا موزار في الغيبيه. بيل جيت، بيل جيت gérant في cybercafé تاع بيرتوتا، يخلص 1,2 مليون، ومن داك كي ما يكونش المعلم يخدم en cachette les menus، les cartes visite، les jaquettes. نروحوا مايكل جاكسون éliminé troisième tour من الحان وشباب. قالوا له bien sûr، قالوا له les jurys c'est trop، راك تدبح تغني وتشطح، خير وحده منهم. Et en plus قالوا له ايه قديمه ياسر، دابا قبلك حكيم صالحي. اينشتاين contractuel في سونلغاز. Princesse ديانا directrice في la maison جان تاع الغايه. نيكولا ساركوزي يسكن في إليزو، يخدم في l'APC. ها يا سيدي ها يا. بوب مارلي، بوب مارلي دخلوه en urgence service psychiatrie، سبابو تشوتنا الحمها والسيفيتان. لا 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 لا، نعطيك واحده من عندي. بوب مارلي واش يخدم؟ Agent sécurité في مغنيه اخويا. مليح. واو. شكون مازال؟ شكون فكرونا؟ كوستو يبيع البيض مغلي وكاين les parasols في البحر تاع قوسو. برنار لوازو، برنار لوازو راكم تعرفوه كاع. عايش مع الزهور. Serveur في ال restaurant تاع عمي علي، le roi de la لوبيا في بيطونجي. Et à la fin كاع عندك روميو جوليات، finalement ما تزوجوش parce que جوليات بدلت روميو بواحد عنده اودي، وروميو بدل جوليات بواحد عنده double nationalité.